ممكن تصحى من النوم مو لأنك شبعت نوم، لكن لأنك تعبت من التعب نفسه. راس تقيل، تركيز ضايع، نفس قصير بدون سبب واضح. ويمكن أسوأ شيء إنه كل هاد صار طبيعي بالنسبة إلك. بس شو رأيك لو قلتلك إنه السبب ممكن يكون شيء صغير جداً، شيء موجود بدمك بس ناقص؟ الحديد. الحديد مو بس رقم بتحليل، هو الشيء اللي بيخلي كل خلية بجسمك تتنفس، تعيش، تشتغل. والأغرب إنه كتير ناس عايشين بنقص حديد بدون ما يعرفوا. يمكن أنت واحد منهم. فخلينا نمشي سوا بهالرحلة ونشوف إذا جسمك عم يعطيك إشارات وإنت لسه ما انتبهت. فقر الدم. غالباً منسمع هالكلمة ومنفكر فيها كتشخيص بسيط أو رقم ناقص بالتحليل وبس، لكن الحقيقة أعمق بكتير. فقر الدم مو مرض واحد، هو حالة، نتيجة، إشارة من جسمك إنه في شي مو ماشي صح. وأكتر سبب شائع لهالحالة نقص الحديد، هالعنصر الصغير يلي يمكن ما منعطيه أهمية بحياتنا اليومية، هو نفسه المسؤول عن حمل الأكسجين بكل نقطة بجسمك. يعني بكل نفس بتاخده في حديد عم يشتغل بصمت ليوصل الحياة لكل خلية فيك. بس تخيل للحظة لو هالمهمة صارت أضعف، لو الأكسجين ما عاد يوصل بنفس الكفاءة. هون ما بيصير في ألم مباشر ولا إنذار واضح، بس بيصير في تعب غريب، بطء، خمول، إحساس إنك مو هلا طبيعتك، كأنه في شي ناقص بس ما بتعرف تحدده. فهل فقر الدم هو المشكلة بحد ذاته؟ ولا هو مجرد رسالة عم يحاول جسمك يوصلها إلك من زمان؟ مخزون الحديد فرة. إذا كان نقص الحديد هو السبب الأكثر شيوعاً، فكيف منعرفه؟ هون بيجي دور تحليل اسمه الفيريتين. الفيريتين ببساطة هو مخزون الحديد بجسمك، الخزان اللي بيخزن الحديد لوقت الحاجة. يعني مو بس قديش عندك حديد هلأ، لكن قديش عندك احتياطي لقدام. والمثير للاهتمام إنه كتير ناس بيعملوا التحليل وبيشوفوا الرقم ضمن الطبيعي وبيطمنوا. بس هل الطبيعي دايماً يعني المثالي؟ لأنه الحقيقة في فرق كبير بين إنك تكون ضمن الحد الأدنى الطبيعي وبين إنه جسمك فعلاً مرتاح ومكتفي. أحياناً بيكون المخزون نازل بس لسه ما وصل لمرحلة الخطر الواضح، وهون الجسم ببلش يعطي إشارات خفيفة قبل ما يصرخ. فهل عم نقرأ التحليل كرقم وبس؟ ولا عم نفهم القصة الكاملة اللي وراه؟ الطريقة الصحيحة لقياس مخزون الحديد. هل تحليل واحد بكفي لنفهم القصة كلها؟ الحقيقة لا، لأنه الفيريتين رغم أهميته ممكن يكون الرقم خادع أحياناً. ليش؟ لأنه هو مو بس مخزون للحديد، هو كمان بيتأثر بالالتهاب داخل الجسم. يعني ببساطة لو في التهاب حتى لو كان خفيف ممكن يرتفع الفيريتين ويعطيك إحساس كاذب إنه كل شيء تمام، بينما الحقيقة إنه الحديد الفعلي اللي جسمك قادر يستخدمه ممكن يكون أقل بكتير. وهون بتصير الصورة أعقد شوي. ولحتى نفهم الموضوع صح لازم نربط الفيريتين مع مؤشرات تانية مثل الهيموغلوبين وبعض مؤشرات الالتهاب. مو لنعقد الموضوع، لكن لنشوف الصورة كاملة، لأنه جسمك ما بيحكي بلغة رقم واحد، هو بيحكي بقصة. كم مرة أخذنا نتيجة تحليل وبنينا عليها حكم كامل بدون ما نسمع باقي القصة؟ الأعراض الخفية. الغريب بنقص الحديد إنه غالباً ما بيبلش بأعراض واضحة، بيبلش بهمسات، إشارات صغيرة ممكن تمرق عليك كل يوم وما تعطيها أهمية. يمكن تلاحظ إنه شعرك عم يضعف أو يتساقط أكتر من العادة. يمكن إيديك ورجليك دايماً باردين حتى لما يكون الجو معتدل. تركيزك مو مثل قبل، تعب خفيف بس مستمر، كأنه طاقتك عم تنسحب شوي شوي. ويمكن أغرب إحساس إنك مو على طبيعتك، بس بنفس الوقت ما في شي واضح تشتكي منه. هاي هي الأعراض الخفية، مو قوية لدرجة خوفك، بس كافية تغير يومك بدون ما تنتبه.
والأصعب إنه كتير ناس بتتعايش معها وبتفكرها طبيعية أو جزء من ضغط الحياة. بس خليني أسألك، كم إشارة مرت عليك بهدوء وإنت اخترت تتجاهلها بس لأنه ما كانت مؤلمة كفاية؟ الأعراض شديدة. أحياناً الجسم ما بيضل يهمس، بيوصل لمرحلة لازم يرفع صوته. هون بتبلش الأعراض الأقوى تظهر: دوخة مفاجئة، خفقان بالقلب كأنه عم يركض بدون سبب، شحوب بالوجه، وتعب مو طبيعي حتى مع أبسط مجهود. يمكن تطلع درجتين وتحس حالك اختنقت، أو توقف فجأة بس لتلحق نفسك. هالمرحلة مو لأنه فجأة صار في مشكلة جديدة، لكن لأنه نفس المشكلة طولت أكتر من اللازم، كأنه جسمك عم بيقول حاولت أحكي معك بهدوء بس ما سمعتني. والسؤال اللي لازم نوقف عنده هون: ليش منستنى جسمنا ليصرخ حتى نبدأ نسمع؟ الأسباب الشائعة. إذا فهمنا الأعراض، فالسؤال الأهم بيبقى ليش بيصير نقص الحديد أصلاً؟ هل الموضوع بس إنه ما عم ناكل منيح؟ أحياناً صحيح، بس غالباً القصة أعمق من هيك بكتير. في ناس ممكن ياكلوا أكل غني بالحديد ومع هيك بيضل عندهم نقص. ليش؟ لأنه المشكلة مو بس شو عم تاكل، لكن كيف جسمك عم يستفيد. ممكن يكون في ضعف بالامتصاص، أو مشاكل بالأمعاء، أو حتى التهابات خفيفة عم تمنع الحديد من إنه يدخل ويستقر بمكانه. وفي حالات تانية بيكون في فقدان مستمر للحديد، مثل نزيف بسيط بس متكرر. يعني القصة مو رقم نازل وبس، القصة رحلة كاملة من الأكل للهضم للامتصاص للتخزين، وإذا اختلت أي مرحلة بتتأثر النتيجة كلها. فهل نحن عم نركز على اللي عم ناكله بس، ولا عم نسأل شو عم يصير جوا جسمنا؟ الغذاء. إذا كانت القصة أعمق من مجرد أكل، فأول خطوة منرجع لها غالباً هي الغذاء نفسه. بس مو أي غذاء، ولا مجرد إنك تزيد الحديد وخلص. في فرق كبير بين أكل فيه حديد وأكل جسمك فعلاً بيعرف يستفيد منه. مثلاً، الحديد الموجود باللحوم بيختلف عن الحديد الموجود بالنباتات، مو بالقيمة بل بسهولة الامتصاص. وفي تفاصيل صغيرة بس تأثيرها كبير جداً، مثل إنك تشرب شاي أو قهوة مباشرة بعد الأكل، أو إنك تجمع أطعمة بتساعد الامتصاص مع أطعمة بتمنعه، كأنك عم تبني وبنفس الوقت عم تهد بدون ما تنتبه. وهون الموضوع بيصير أذكى من مجرد شو ناكل، بيصير كيف ناكل ومتى ومع شو. فهل اختياراتك الغذائية عم تساعد جسمك فعلاً، ولا في عادات صغيرة عم تسرق الفايدة بهدوء؟ المكملات، حبوب الحديد. بعد ما فهمنا أهمية الغذاء، بيجي السؤال يلي دايماً بنسمعه: شو دور المكملات أو حبوب الحديد؟ كتير ناس بتفكر فيها كحل سريع، وهي فعلاً ممكن تساعد، بس هون كمان في تفاصيل لازم نعرفها. مو كل حبة حديد مثل بعض، في أنواع بتمتص أسرع، وفي أنواع ممكن تسبب مشاكل بالمعدة. والأهم طريقة الاستعمال، الوقت المناسب، مع أكل معين أو بدون أكل، كل هالشي بيأثر على النتيجة. يعني مو بس تاخد حبوب الحديد، لا، لازم تعرف جسمك بحاجة شو وكيف بيقدر يستفيد بأقصى شكل. حتى الحديد الوريدي بيجي بحالات محددة، لما يكون النقص شديد أو الجسم ما عم يمتص منيح. فهون منصير نحكي عن خطوة أذكى، مو خطوة عشوائية. كم مرة أخذنا مكمل وتوقعنا النتيجة بس ما صار شي، لأنه الجسم بحاجة لطريقة أذكى للاستفادة. تحسين الامتصاص. بعد ما عرفنا عن الغذاء والمكملات، في خطوة صغيرة بس تأثيرها ضخم، وهي تحسين امتصاص الحديد. لأنه الحديد حتى لو كان موجود ما بيصير جسمك يستفيد منه كامل إذا كان الامتصاص ضعيف. هون بيجي دور أشياء بسيطة مثل فيتامين سي موجود بالليمون، البرتقال، الفلفل الأحمر، وهالشي بيخلي الحديد يمتص بشكل أسرع. وبالمقابل في أشياء ممكن تمنع الامتصاص، مثل الشاي، القهوة، وبعض الحبوب. حتى لو أكلت أفضل أكلات مليانة حديد، هالأشياء بتقلل الفائدة بشكل ملحوظ.
كأنك عم تحاول تملي خزان بس فيه ثقب صغير بالأنبوب، والمي عم يروح وإنت ما عم تعرف ليش. والأهم التوقيت. أي أكل وأي مكمل كل شي بيصير أقوى إذا اتبعت خطوات بسيطة. يعني قديش في فوائد منحاول نوصلها لجسمنا عم تضيع بدون ما ننتبه لطريقة امتصاصها بالجسم. الحديد الوريدي. في بعض الحالات حتى كل الأكل والمكملات ما بيكفي. هون بيظهر دور الحديد الوريدي، وهو حل سريع لما يكون النقص شديد أو الجسم ما عم يمتص الحديد منيح من الأمعاء. مو خيار عشوائي، لكن أداة دقيقة بتعطي الحديد مباشرة لجسمك بدون ما يمر بكل تعقيدات الامتصاص. لكن مثل أي أداة قوية لازم تستخدمها صح وبالجرعات المناسبة وتحت إشراف طبي، لأنه الهدف مو مجرد رفع الرقم بالتحليل، لكن لنعطي الجسم الحديد يلي محتاجه ليقدر يكمل وظائفه من جديد. لكن أحياناً مننتظر لآخر لحظة قبل ما نلجأ لشيء قوي، بينما الجسم كان بيحتاجه من زمان. البروبيوتيك أو البكتيريا النافعة. في سر صغير كتير ناس ما بيعرفوا، وهو دور أمعائنا بصحة الحديد. هون بيجي البروبيوتيك أو البكتيريا النافعة. أكيد سمعت عنها، غالباً بالزبادي أو المكملات، بس تأثيرها أكبر مما بنتخيل، لأنه جسمنا عشان يستفيد من الحديد لازم الأمعاء تكون صحية. يعني الأمعاء اللي فيها التوازن قادرة تمتص الحديد بشكل أفضل. البروبيوتيك بتساعد على هالتوازن، بتقلل الالتهابات وبتحسن البيئة الداخلية. حتى الحديد اللي عم تاخده بالأكل أو المكمن بيصير يمتص بشكل أحسن، كأنه صديق خفي عم بيجهز الأرضية ليستقبل الحديد ويسمح لجسمك يستفيد من كل جزيء. اللاكتوفيرين. في خطوة أكثر غموض شوي، لكن وعودها كبيرة، وهي مادة اسمها اللاكتوفيرين. يمكن أول مرة بتسمع عنها، بس هالمركب طبيعي موجود بالجسم وبلبن الأم وحتى ببعض الأطعمة. وظيفته الأساسية مساعدة الحديد على الانتقال من الأمعاء للدم، وكمان تقليل الالتهابات اللي ممكن تعرقل امتصاصه. يعني ببساطة اللاكتوفيرين بيشتغل كوسيط ذكي، بيخلي الحديد يوصل لمكانه الصحيح ويستفيد منه جسمك بالكامل. والأهم إنه آمن وطبيعي، والبحث العلمي الحديث عم يكتشف أدوار إضافية لإله ممكن تغير نظرتنا لعلاج نقص الحديد نهائياً. النصيحة الذهبية. إذا في شي لازم تحفظه بهالرحلة هو هالشي البسيط بس القوي. جسمك بيحكي معك كل يوم، حتى لو كان بصمت، حتى لو الأعراض صغيرة. الحديد مو مجرد رقم بتحليل ولا مجرد مكمل بتاخده، هو رحلة كاملة من أكلنا لامتصاصنا لصحة أمعائنا وحتى الوسط اللي بيساعده يوصل. ونصيحتي إلك، انتبه لإشارات جسمك، ركز على غذاء غني بالحديد، حافظ على صحة أمعائك، وفكر بالوسط اللي بيخلي الحديد يوصل مثل البروبيوتيك واللاكتوفيرين. لأنه أهم خطوة مو رفع رقم بالتحليل، أهم خطوة إنك تسمع جسمك، تفهمه، وتدعم كل جزء فيه. هالمعلومات كلها للتوعية والفهم، مو بديل عن استشارة طبيبك الخاص. وإذا عندك أي أعراض أو شكوك، أهم خطوة هي مراجعة المختص. إذا عجبتك هالرحلة وما بدك تفوت أي نصائح جديدة، اضغط على زر الاشتراك وفعل الجرس، واحكي لنا رأيك بالتعليقات. شاركنا تجاربك أو أي سؤال عندك، لأنه هالقناة هي المكان لتتعلم، تفكر ونكتشف مع بعض. إلى اللقاء، ودمتم في أمان الله.